مقابلة انتوا قريبين حسين ولا يا حسين لكش صار ولا الا مش حاجه عمل لك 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 يا دي الله نايم بوي يا بشحر يا حسين قال لي قال شو قال بتلفن لي بيقول لي في قدامي باك باوسو اقول لك شو بدي اوسو يا بشحر يا علي يا حسين لك لك او ماي جاد يا حسين ورا باك سلم على الكاميرا ولا او ماي مش بس هيك انا الاحلى من هيك انه حسين قاعد اجوا لحد الغزلان توف اول واحد توف تاني واحد مع شوي واحد هونيك توف تالت واحد انا قاعد بتفرج عليه او ماي جاد لك يا حسين لك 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 شو هذا شو اللي عملته له لك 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 ولا الا الا احسن ايش شعورك بهالبك اول بك باوسو لك من لبك يا باي ليك شعور لا يضاهك يعني بصراحة ليك ليك يا مشحة يا وسيم 9.1 2 3 4 5 6 7 8 9 This is the biggest buck I ever seen live live like that. This is a buck, a big big buck. تعال عود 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 عليه عشان نصورك هيك عيد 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 المشهد يعني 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 هذا شيء مو طبيعي. هذا بك مو طبيعي. هذا بك انا بحلم فيه اني اوسو. اول صح بتلفيني بيقول لي هيك في بك قدامي كبير باوسو. قلت له شو بتعاوزه لك بيقول لي ايه على الارض. هو قاعد عم بتلفن لي كمان يعني عم بيحكي عادي كانه البك مش شايفه. او ماي جاد او ماي جاد عشتم عشر ان انا حسين شو شعورك انت الا ولا الا يا زلمه اول بك لك هلا على فكره اول بك واخر بك مش صايد مثله عايش يطلع لك مثله حسين يا حسين لك شو صايد لك مش بس بك بعد شوي اول واحد ثاني هناك بعد شوي هلا اجى الدب بوف ترقى هناك ما خلى شيء كل العالم قاعد عم تفرج ولا حدا طلع واسع فكره شو اللي حسين قاعد بقوس مش مش بحياة ربك مش لي قرونه مرتين خلينا نتأكد هذا يا حبيب الروح يا حبيب يا وايلي يا وايلي يا وايلي يا وايلي يا حسين يا وايلي يا وايلي على البق يا وايلي مثل اللي بيشوفهم بالموفيز الواحد هلا هيك صرنا صرنا عم نمثل هذا بعدين انه مش هالسبق يعني كله اوبن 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 فيل قاعد هيك بهذا هو اوبن فيل هيك شي 50 ياردز توف ضلوا بارضه ضلوا بارضه مش هيك ضلوا هذا ركض شوي وقلب وعمك حسين قاعد هيك اخر هم وعرف كيف توف توف تام ورا بك يلا بقى